رجع شبينا مسعود. اسمع، حسن الدنيا كنت تشيل قلب الشام. عجوز مخرف. والله انك عجوز مخرف. خيط خيط بس. والله العظيم نحرقها تشوف. حرقها. انت حرقتها ما انا قصرت. اسرع منك واسبق منك. ما هذا ما كان الا تواه جنبك. انت الخسران. الضوء. خاطري عافت المسرى وعافت مسيري لنا خليت حبل خطامها في رقبتها لين خليت حبل خطامها في رقبتها اتعزى. خليته. انت ليش وليش؟ لا تمسح. أتعزم على المسرى وعزمي كسري لين خل. شو بك؟ عفت خلوها. والقشرة تابدارها مدها حارت. بس يا الناس يعينوا في رجلينا ويضحكون. امحق تشخيصه. انا غير تشخيص هذه عشان ما حد يعرفني. ها؟ شوف، لا تاخذ معك بدو ما يعرفون الحلويات. هذا الرجال يسمع ضحك. الحمد لله انا يعني حسب خبرتي في الحلويات ما تقطع كذا. شوف امسك. شوف والله العظيم فينا تتصرف معك. شفت كيف؟ خاص كذا بعدين. سكين. عاد فيه يوم حبني لا تعذر والعذر ماني بباغي والعذر ماني بباغي. الله ابو وثوبين مشجرة ثواه من السوق شاري تواه من السوق شاري. يا زين عيش به الاخضر ولا بلا ترعى مفاني. ايش تقول مسعود؟ صورت انت؟ إيه. والله العظيم ما حد يدفع الا انت يا عشان انا على حسابك. انا؟ تم يا ابو جابر. تم. قال تم يا ابو الله. ناصر. الرجال. ايش رايك تقول تم ولا انت ما شفت الرسالة اللي جاتك اليوم؟ ها؟ ما شاف الرسالة اللي جاتك اليوم. إيه، سجل. تم تم. شوف القرية حلو. شوف سيارة فهد بعيان. يركب كاميرات لمراقبة القرية من الخارج وأسوارها في الجبل في الأراضي القرية الخارجية. عرفتوا أنا وين واقف؟ شكرا فهد بعيان، والله شكرا. اضغط اللي فوق. ذاك ذاك ذاك.